يعني غتولي عندهم سيارات ذكية أو مرقمنة اللي كتكشف على الأخطاء ديال المترشحين أو الهوية ديال المترشح اللي راكب فيها، يعني وفيها GPS وفيها الكاميرات وكتحسس. المشكلة انه حتى ديك الباره اللي غتكون حتى هي ذكيه، يعني كتحسس المحاكاة ديال الطوموبيل ديال اللي راكب فيها، يعني كتبين الاخطاء لا توشيتيها، لا وقفتي position خاطئه، يعني ولا يعني بزاف ديال الحوايج اللي غادي يبقاو يتنوطاو عبر ديك الطوموبيل الذكيه. يعني ما غيبقاش ان غيكون واحد الشخص اللي مراقبك، لا، غيكونوا كاميرات، غتكون هاد السيارة ذكية وآليه اللي غادي تميز الاخطاء ديالك وغتنوطي الاخطاء ديالك. هذا هو.